السلام عليكم. انا اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كلشي مزيان الحمد لله. تمنيت ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. المهم الفيديو ديالنا ديال اليوم، واحد السيدة بغات تبيع هاد السرتله وقالت لي انا حطها في قناتي. المهم الا كاينه شي وحده بغات تبيع بغات تشريها تواصل معايا وغادي ندوز لها الرقم ديال السيدة اللي بغات تبيعهم. راه زوينين بزاف، كانوا عندها شحال هادي وما كيمسخوا حتى حاجة، راه ماشي الذهب ولكن فحال الذهب. اللي ما كيعرفش الذهب مزيان غيقول باللي الذهب. زوينين بزاف، خصوصا ملي كيتغسلوا مزيان بالجبيل والصابون كيبريو مزيان فحال الذهب، زوينين بزاف. شكون؟ المهم غادي نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللي بغاتهم تواصل معايا في الخاص.